بيه براشه مال ثوم، بيه مال الجاجيك، بيه مقطعه، وبيه مكشاره مال برتقال جديده. هاي المكشاره كلش حلوه، فد فيكه حلوة لو هم مبروده. هسه شلون يقشر هاي بعد؟ شلون يطلع؟ هاي بس يقشر، بس القشر لقفته لو بعد. okay، هاي واحد، هاي اثنين مال الشيخ محشي. هاي شغلات ما تفيدكم خالد، تقبل لا تعلق. هاي ثلاثة الهدية مال دولمه الصغيره. تمرنا بشي بعد؟ هسه اصبر اصبر اصبر. شلون البرينه هسه يترحمون عليها، فيها سحاب يقطع ويسحب. حلوة لو مو حلوة هذا السحاب؟ شلون تقنية حلوه؟ وع برينه لو برينه. بس هاي 5000. والله العظيم ما راح نوقف، احنا راح يبقى بس اللي عليه. هاي 7 8 9 10 11. هذا هيك ما يطلع، طلع عندك بالبيت هيك مو صحيح؟ هذا لا، تفر ايدك يمنى يسرى، يمنى يسرى، طلع هاي النقشه الحلوه. وقفته لو بعد؟ بالنقطة البطيء على قلبك، يمنى يسرى، هاي على البطيء. لا الحسين. تطلع على العلاوي ما عندنا. إيه، هذا موضوع. يلا، هسه ماكو اشكال. اعطينا علاقة. هي بالمعرض مال الكيك لو صعبة تركيبته بعد اللي يلزم منه عم تصير بتثبيت وعاق، عمود ما يطلع، هذا يبقى قافل. هذا الاول ورق شنو؟ ورق زلاطيات مع شلون شرايح حلوه، ورق لو ورق كثرة عدد، ها بلش كثرة عدد، لا سكين ولا تاخذ سكين. حلوة لو مو حلوه؟ شلون design حلو، شيبس البوتيتا ليز، هذا الشيء طلع عليه سره، هذا المكان مالته الايطالية بمناي طلع مع شلون شرايح حلوه، ورق لو مو ورق، ملم لو ملم، بيشكل بوتيتا مو بلف هالكيلو ما 7000، ال 50 جرام، نص بوتيتا ب 500، على السكين، هاي السكين. ثاني المقطع المتموجم، تبع المقطع المتموجم، هاي مال الاصابع العجوز الجديده، تريد ناعم يتشسد، تريد خشن ما يتشسد، بعد قد فيها فيونكات حلوة وعلى الخشن. هاي مال اصابع العجوز الجديده، حلوة لو مو حلوة الاصابع؟ شلون اصابع حلوه؟ ثاني اصابع، هاي اصابع، عندك اصابع خشن، هذا خشن، وعندك اصابع ناعم، هاي ناعم. ماكو فرق بالحجم بين هذا وهذا. هذا الخشن اللي هو المزمز او مال زلاطه، مال لفات مطاعم. بعد شلون اصابع حلوه؟ حلوة لو مو حلوة الاصابع؟ بعد شلون design حلو؟ رابع بعد أحلى. هذا الرابع، هذا الشيبس اللبناني مال باب الحاره، بس هذا صعب، هذا بضربتين يمنى يسرى يطلع نقشه تخبط. حلوة لو مو حلوة النقشه؟ خاف عندكم واحد يوم اصفار ما ياكل، هسه هيك الطاوه. سادس بعد احلى، بعد سادس، هذا مال مربيات، مربى جزر، حلاوة جزر، مال البريان الجديدة بدال الشعرية. بعد شلون اصابع حلوه؟ حلوة ولا مو حلوه؟ شلون design حلو؟ مال الجاجيك، خب مال جاجيك بعد احلى. انت تضرب جاجيك؟ لا والله هديك الله يبلاك، ويا العشاء مو غير شيء، ترى رجعها والله. معناه شلون design حلو؟ بعد مال الثوم، بيه مبراشه مال الثوم، بيه مبراشه ثانية مال شوربة مال طفل مساعد وين الحليب او شاي بالسنوات او لا بلكه بحلقه، هريس لو مو هريس؟ حلوة لو مو حلوة؟ okay، بيه مكشاره، بعد شلون مكشاره حلوه؟ انتبه على المكشاره، العفو، انتبه على المكشاره، حلوة كلش حلوه. هذا بيه ثلاث شغلات، انتبه على هذا. هذا بيه مكشاره، مع العلم ما بيه سكين. ليش نقول standard polyethylene؟ ملم ما بيه سكين، بس يعني فد بلاستيك يخبط، يسموه polyethylene. okay، شلون القبضة مال الكلوب؟ جديات فد خامة حلوه، بيه تنظيف السمك ثاني الثمانيه، صبور بني كاريبي، وبيه اشكال هندسيه، الاشكال الهندسية انتبه عليه بعد. معلومة جديدة. لا ما سمعنا قبل. خلص معك هيجي ووحده بصف الثاني تطلع فد نقشه حلوة فوق الصلاة، فيونكات حلوة مال الخطار. هاي مال. هاي بس من يجي الخطار يسويها، مو يوميه، ترى تنضرب حلقة يوميه. مالك شغله، هو راح يفضحنا، راح يلقى على الفيسبوك وكاتب القفاصه. حلوة ولا مو حلوة؟ بعد ما دولمه، دولمه الشيخ محشي، جديات تخبل مال دولمه. تاكلون دولمه ولا ما تاكلون دولمه؟ بعد ما دولمه تخبل، هاي مال الشيخ محشي، لان الشيخ محشي يصير كبير، دولمه الناعم. وصلت الفكرة لو ما وصلت؟ مع الشيخ محشي بس تقعد فرا فرا، شلون البرينه يحفر ينزل ياكل يطلع. حلوة لو مو حلوة السرعه؟ لقم لو مو لقم؟ شنو القطرة؟ خشن، طماطه، فلفل، خيار. الشيخ محشي الناعم، هاي هديه. شنو الناعم؟ الفواكه، بذر ما تحتاجه، مال النرجيله، مال المعسل الجديد، احلى من التفاحتين. لقفتها لو بعد؟ ومال اصغر دومه طلعها، زين الدومه كل ما تكون ناعمة تكون حلوة. لقفتها لو بعد؟ عباس عليك شماك. لا لا الا الله، واحد يقرا المعوذات، انا ما حافظها. فحلوه ولا مو حلوة؟ لقم لو مو لقم؟ هاي معلومة تفيدك، من ما يعجبك تتقبل، خافت منكم مال حصة ما يستوي سوي تنفيس هسه كل.